معلم هذا الانفجار، تمام يا غالي، هذا الانفجار. الحمد لله اصابات مدنية ولا عسكرية موجودة، ما في اصابات خالص. حد طلعت ونزلت. هون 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 صار هذا مكانها، هذا مكان الانفجار هون، تمام. وهذا اللي مسويته، نار شغالة هون، هاي نار شغالة. الشباب كانوا عم يصلوا ينو، الشباب كانوا يصلون، بس الحمد لله ما في اصابات، الحمد لله.